بسم الله الرحمن الرحيم. أتقدم بتهنئتي وتهنئة الإخوان المسلمين إلى الأمة الأمريكية بهذا الفوز التاريخي للرئيس باراك أوباما، وأقول بهذا الفوز التاريخي للرئيس أوباما لأنه فوز ليس كأي فوز، فهو فوز للإنسانية كلها بهذا التقدم في معاني المساواة والعدل والتكافؤ، وهو بالطبع فوز للأمة الأمريكية وانتصار على العنصرية البغيضة التي كانت للأسف الشديد أحد النقاط السوداء في التاريخ الإنساني، سواء مما حدث للهنود الأوائل أو مما حدث للسود الأفارقة. هو فوز لحركة الحقوق المدنية التي كافحت وصبرت ونالت ثمار صبرها وكفاحها بأن يرأس أمريكا رجل من أصول أفريقية. كانوا إلى وقت قريب هؤلاء المواطنين السود مواطنين من الدرجة الثانية. هو فوز لكل حركات مقاومة العنصرية والتمييز في العالم. نحن اليوم في الشرق العربي نتطلع إلى انتشار هذه الروح في بلادنا، روح العدل والمساواة وتكافؤ الفرص، وهو ما ننتظره من القيادات الجديدة في أمريكا. فشعوب المنطقة تعاني الظلم والاستبداد وإهدار الكرامة. نحن اليوم في الشرق نتطلع إلى إنصاف الشعب الفلسطيني، الشعب الوحيد على وجه الأرض الذي يعاني من احتلال وتمييز وعنصرية. وإذا كانت أمريكا قد صالحت نفسها وصالحت تاريخها بهذا الفوز، فقد آن لها أن تصالح أكثر من مليار إنسان على وجه الأرض بالكف عن مساندتها الظالمة لإسرائيل. نحن اليوم في الشرق نتطلع إلى المسارعة بتصحيح الخطأ الكارثي باحتلال العراق وتدمير الدولة وتجزيء الشعب. فوز هذا الرجل لاقى عندنا نحن المسلمين افتخارا واعتزازا بقيمنا وثقافتنا التي لا تعرف فرق بين أبيض ولا أسود، ثقافتنا التي تنص على أن الله لا ينظر إلى صورنا ولا ألواننا ولكن ينظر إلى أعمالنا، ثقافتنا التي تنص على أن معيار المفاضلة والتمييز ليس اللون ولا اللغة ولا العرق، إنما هو العمل الصالح الذي تصلح به الحياة على الأرض حضارة وثقافة وعمرانا وخيرا عميما. عمنا والفتوح. جماعة الإخوان المسلمين.